أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة رعب بعنوان ملكة الملعونين. ادعى شاب تخلص من صديق عمره وأخفى جثته في قبر غير عميق أن شخصية في فيلم مصاص الدماء أمرته بارتكاب هذه الجريمة البشعة. وذكر الآن من زنس 22 عاما أمام المحكمة أنه معجب لدرجة الجنون بفيلم ملكة الملعونين الذي مثلت فيه المغنية الأمريكية التي مثلت دور مصاصة الدماء أكاشا. وقال أنه شاهد الفيلم حوالي 100 مرة خلال عدة أسابيع، وبعد ذلك شعر برغبة في قتل الآخرين. وأضاف أيضا أن أكاشا كانت تزوره في غرفة نومه في منزله. وقال من زنز الذي بدأ أن يقدم الأدلة في اليوم السادس من المحاكمة أنه عقد صفقة مع تلك الشخصية بأن تمنحه الخلود مقابل القيام بعمليات الاغتيال. وقال: في البداية كنا نتحاور معا، وفي النهاية اتفقت معها من ناحية مبدئية إنني إذا نفذت عمليات الاغتيال فسوف أتحول إلى مصاص دماء بعد ذلك. وينكر من زنز إقدامه على قتل صديقه توماس في 11 ديسمبر من العام الماضي، وحاول تنفيذ النتائج التي توصلت إليها المحكمة. وعلمت المحكمة العليا أن من زنز قدم استئنافا ضد إدانته بالقتل استنادا إلى عدم مسؤوليته الكاملة، لكن المحكمة الجنائية رفضت ذلك الاستئناف. وعلمت المحكمة أن من زنز أبلغ الشرطة أنه شرب دم القتيل وأكل أجزاء من رأسه. وقال من زنز أن أكاشا أخبرته أن والده يريد تسميمه، كما أنه يعتقد أن توماس وصديق آخر كانوا يريدون قتله. وأوضح ذلك بقوله: في الأساس أحسست بعقلي أهما كانا يتآمران على قتلي. وأخبر من زنز المحكمة أنه قتل توماس باستخدام سكين ضخمة وسكين مطبخ وشاكوش. وأضاف أن والدة توماس ورجلا آخر يدعى أونوين قام بالتخلص من جثة القتيل. وقال أنه لم يطلب من الشرطة حماية والده. وادعى من زنز أيضا أن أكاشا لم تنقطع عن زيارته بعد الجريمة، لكنه رفض تنفيذ أوامرها بقتل أشخاص آخرين. وقال أن شخصية الفيلم كانت تزوره عندما كان يتلقى العلاج بمستشفى الدولة، حيث كان يقيم هناك في ال5 أشهر الأخيرة. وقال من زنز أن أكاشا أخبرته أن محاكمته ما هي إلا تمثيلية هزلية، لأن القاضي والمحلفين يعملون لحساب الادعاء. وعبر عن خيبة أمله لعدم وجود مصاصي دماء آخرين في الدولة. ويقول الدفاع أن من زنز يعاني من نوع من انفصام الشخصية، لكن الطبيب النفسي دكتور دريك 58 عاما رفض هذا الزعم. وقال أنه يعتقد بأن من زنز يعاني من اضطرابات في الشخصية تسببت في عدم انسجامه مع المجتمع. شكرا لمتابعتكم سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة، مشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من